ذلك بما صبروا يعتدون قالوا لا يتناهون عن منكر فعلوا بئس ما كانوا يفعلون إننا كثير منهم يتولون الذين كفروا بئس ما قدمت لهم من أنفسهم سبحان الله لمن لا ظالم خالد ولو كانوا يؤمنون بالله فانتبه ما أنزل لهم وليا ولا لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبان وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الهدي يقولون ربنا إن آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق الذي يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم آمنت بالله صدق الله العظيم.